السيف وقطع الرؤوس، يقطع الالف راس، لكن هذا الشخص بسهم واحد يقطع الجدار، لان هذا قوته خارقه، زائدا هو يقدر يسيطر على ذهن الانسان. ثالثا، هو حاكم العالم من بعد النمرود، زائدا هو مسلم وغير كافر، فمسمي نفسه ذو القرنين، والامام علي من القابه هم ذو القرنين. السؤال الثاني اجاني من مذهب اخر، مو من الشخص اللي طلبت منه، خذيته من التعليقات. المذهب اللي يتبعون هاي شبيكه، اللي يتبعون كل شيء ماكو، فاشل ابن فاشل، يتبعون عمر بن الخطاب لعنه الله، لعن الله كل من تبعه وكل من صاحبه. سؤال يقول: من كسرى وضلع الزهرة، ليش الامام علي ما طلع لهم او ليش ما حاربهم؟ لا يا حبيبي، هي شنو القصة؟ القصة رادوا.